ليلة لو باقي ليلة. تلحين الشعر. دم دم ليلة لو باقي ليلة. كيف تحولت ليلة من كلمات البدر واسهر إلى صوت عبد الرب إدريس. واسهر في ليلة عيونك في ليلة عمر. مع الإنترنت كل أغاني العالم صارت بين يدينا ونقدر نسمعها في أي مكان في العالم. وعشان نفهم ليش بعض الأشياء ممكن تتلحن وتطربنا لازم نعرف التركيبة الموسيقية للشعر. كيف تأتي الأغنية إلا من خلال الكلمة، من خلال اللحن اللي يبلور هذه المعاني، من خلال الأداء. عندما تجد الكلمة اللي لها معنى ولها مكانة تتحول هذه الأفكار إلى الملحن. الملحن يفكر كيف يتعامل مع هذه الكلمة، سواء كانت كلمة حزينة، كلمة فيها الفرح، كلمة إنسانية. الكلام الأخير يأتي المغني. أنا بقول المغني، بقول المطرب اللي يطربك ويقدم العمل بصوته، يصل العمل للناس. كل العناصر الثلاثة اللي ذكرتها لازم يكون إحساسها متقارب. إحساس الملحن، إحساس الشاعر، إحساس المغني، كلهم يحسوا بالعمل. الأغنية بمفهومها الفني هي شعر غنائي ملحن ويكون مبني على تفعيلات منتظمة داخل تركيبتها الأساسية موسيقى تسمعها حتى لو ألقيتها بدون تلحين. الشعراء يبحثون عن أفكار جديدة، تراكيب جديدة، تفعيلات جديدة. إيش هي التفعيلات؟ هي كلمات مختلفة مشتقة من كلمة فعل نستخدمها عشان نوزن البيت، مثل فاعل، مفاعيل، فعول إلى آخره. ومن هنا نبني شيء اسمه البحر. مفاعيل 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 مفاعيل. عيونك آخر آمالي وليلي أطول من اليم. كيف ألقى كلام عذب يوصف دافي إحساسي؟ للشعر بحور مختلفة، منها أدبي بحت ومنها أدبي غنائي. حصرها الخليل بن أحمد الفراهيدي في فرع من علوم اللغة العربية يسمى بعلم العروض. بعض البحور تحمل موسيقى داخلية لا توجد في بحور أخرى، وبعضها تعتبر أدبية إيقاعها غير منتظم ويصعب غناؤها، مثلا البحر الطويل والبسيط والمنسرح. بينما البحر الكامل والرجز والوافر والرمل هي بحور أدبية غنائية تحمل داخلها موسيقى بسبب انتظام تفعيلاتها. كمثال لدينا بيت من بحر الرجز وتفعيلته: مستفعل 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 مستفعل. ومفتاحه: في أبحر الأرجاز بحر يسهل مستفعل مستفعل مستفعل. ومثال عليه بيت الشاعر أحمد شوقي: قم سابق الساعة واسبق وعدها، الأرض ضاقت عنك فاصدع غمدها. هذه التفعيلة أو التركيبة هذا الشعرية فتحت مجال للملحن إنه كيف يتحرك في اللحن. لا تلوح للمسافر، المسافر راح. تنادي للمسافر، المسافر راح. خلاصة الكلام أن الشعر المنظوم على بحر غنائي يبقى غنائياً وله وقع موسيقي على الأذن حتى ولو لم يتم تحويله لأغنية يتغنى بها. يلا يا قلبي سرينا، ضاقت الدنيا علينا، القطار فاتنا والمسافر راح. صياغة الشعر على بحر غنائي لا تجعل منه أغنية إذا لم يستوفي شروط الذاتية الوجدانية للقصيدة. ياما نصوص مرت علينا ما نقدر نلحنها، مش لأنها مش حلوة، لأنها لا تتناسب مع الجو اللي احنا فيه. فمن الصعوبة تحويل شعر الحكمة والفلسفة إلى أغنية. ما نلحن نحن أي شيء. واحد بيجيب لك كلام يقول لك لحن، إيش لحن؟ في كلام ما يتلحن أحيانا يعني. فإذا أردنا تحويل شعر أو نثر شعري إلى أغنية ينبغي علينا مراعاة الذاتية الوجدانية واحتواء النص على موسيقى داخلية غير الإيقاع الثابت. ولا يشترط فقط الشعر الفصيح العمودي، بل الشعر الحر وأيضا النبطي والعامي ينسحب عليهم ما ينسحب على أي شعر يتم تحويله لأغنية. أنا وين ما كنت يلي صورت عيوني. الفن لا تقيده بقواعد، اللي يطلع منك هو الصح. الغنى هو إحساس. اللحن كيف طلع ما تقدر يعني كيف طلع. ليلة شوف من الأغاني اللي تلحنت في نفس الليلة وكتبت في نفس الليلة، خلصناها في نفس الليلة. في نهاية هذا الجزء من قصة الكلمة تعلمنا البحور أثرها على تلحين الأغنية، وفي الجزء القادم راح نعرف أكثر عن أساليب الشعر وإلقائه بشكل عام وتحديداً في المملكة العربية السعودية.
بدر